ايه اخبار الصيام معاكم؟ واكلتوا حريره ومشبكيه وسوف امبارح على الفطار. الف هنا وصحه عليكم وكل سنه وانتم طيبين. انا قايله لكم ان انا هكون موجوده معاكم في رمضان الفتره دي كتير شويه، وكمان انا جايه لكم عشان اقول لكم خبر حلو للناس اللي كانوا مستنيين ويقولوا لي هتيجي المغرب تاني امتى. ان شاء الله هاجي في شهر 7 اللي جاي. بس لما تشجعوني ان شاء الله وتيجوا معايا الرحله اللي انا عاملاها مع جروب اسمه يلا نسافر في المغرب. احنا عاملين رحله حلوه جدا هتعجبكم ان شاء الله، وعاملينها في مراكش عشان الناس اللي ما راحتش مراكش من مدن تانية مثلا في المغرب اشتركوا معايا في الرحله. هي هتبقى رحلة يعني عاملينها في الصيف في شهر 7 ان شاء الله، عشان كل الناس تقدر تيجي فيها، ومدتها كمان مش كبيرة يعني، هي تبقى 3 ايام ليلتين. وهيبقى كمان معانا تور جايد هناك من المغرب عشان يشرح لكم كل المزارات اللي هنروحها. طبعا منطقة التجمع هتبقى في الرباط، وهي الرحلة طبعا احنا جايبين باصات تبع الرحلة ومكيفة وجاهزة وحلوة جدا. هنطلع من الرباط هنعدي ناخد الناس اللي هم في الدار البيضاء، عشان في ناس اشتركت فعلا معانا من الدار البيضاء. وبعد الدار البيضاء هنبدأ نطلع لمراكش. هو ده المكان اللي هنقعد فيه في فندق أجدال اللي أنا كنت قاعدة فيه في رحلتي في المغرب. فندق جميل جدا طبعا انتوا كلكم شفتوه في الفيديو بتاعي بتاع مراكش. حلو جدا، وهو اساسا واسع، وفيه ريسبشن وفيه بيسين وفيه مطعم، وكمان منطقة خاصة للواي فاي قاعدة كده زي ريسبشن تاني على الطراز المغربي كده فيه جوه. وانا في فندق أجدال نزلت الصبح عشان اروح قصر باهية، وبعدين نطلع على شلالات اوريكا. فندق شكله حلو فيه بسين وكل حاجة. زي الطراز المغربي كده. وفي كمان مكان يتناول الطعام اللي عايز يفطر وكده. وهنا سراير من الفندق. وفي جاليري جاليري تبع الفندق. بعد الوصول، يوم الوصول في مراكش، اول لما نوصل هنتحرك على ساحه الفنا. هنطلع على ساحه الفنا جوله حره، اللي حابب بقى نروح نشوف المنطقه اللي فيها الفولكلور والاجواء الشعبيه ديت والمحلات هناك هنلف فيها وناخد جوله فيها. ناخد سيفونير، هنشتري اي حاجه احنا حابين نشتريها هناك، لان هناك في محلات كتيره جدا، العطاره، الحلويات، حتى هدوم وفي سيفونير وحاجات كتيره قوي هناك يعني. فكل الحاجات دي نقدر نجيبها من هناك، وهنقضي اليوم مع بعض. اللي عايزين نتعشى، عايزين نقعد ناخد ايس كريم او حلويات زي ما تحبوا يعني. كافيهات كمان هناك. طبعا هي جولة حرة، فاللي حابب كمان يروح حتة تانية غير ساحة الفنا برضو براحته. خلاص اليوم دوت، عشان طبعا مش هنقدر نتحرك او نروح فيه، هنبقى تعبانين جدا من السفر. هنروح بعد كده بقى نصحى تاني يوم، هيكون هنروح نصحى الصبح كده بدري عشان هنطلع على قصر باهية. طبعا قصر باهية جميل جدا، وانا من اكتر الاماكن اللي عجبتني في المراكش هو قصر باهية. تراثي، واكيد المغاربه كلهم عارفينه برضو، وهنلف فيه، وهيبقى معانا تور جايد يشرح لنا القصر دوت، وهنصور فيه، هنقضي وقتنا فيه. وبعد معمار الأندلسي المغربي موجود في قصر باهية. هنتحرك على
منطقه الالعاب تير دي مانير. تير دي مانير دي طبعا منطقه العاب في وسط الجبال كلها بقى، مغامرات والاجواء اللي هي الناس اللي بيحبوا الحاجات الكلايمبنج والحاجات اللي هي يلعب في وسط الجبل، حاجات كده يعني فيها ريسكي شويه بس هي حلوه وممتعه جدا. الناس اللي بتحب الجو ده من الالعاب هنكون مع بعض وهنلعب مع بعض هناك، وهنخلص وقتنا هناك هنطلع على منطقه جنبها اسمها ايميليل، دي بقى اللي هنكمل فيها بقى اليوم. منطقه جميله جدا جدا وسط الجبال، طبيعه بقى وواو يعني خلابه فعلا. وفيها بقى هناك هنتغدى، هيعملوا لنا الغدا بقى المغربي الاصيل دوت، وهنقعد نكمل اليوم فيها ونطلع على روضه. وفي كمان بيت مغربي هناك هيستضيفنا، اللي حابب يقعد بقى يعني الناس اللي عايزين يقعدوا شويه يستريحوا شويه من الرحله او الجبال، لا احنا قاعدين مع ناس هناك في بيت وسط الجبل مغربي. وكل حاجه طبعا هنشرب الشاي وهنقعد نتفرج على المكان وهنشوف المنطقه نلف فيها، يعني هتاخدوا هناك وقتكم كله، هنخلص اليوم كله هناك هنقضيه هناك. هنرجع على الفندق تاني طبعا. خلاص كده اليوم ده خلص، هنروح الفندق تاني يوم الصبح هنصحى هنفطر. وطبعا هو الفطار ده كل الايام يعني الرحله شامله الفطار في الفندق. طبعا الفطار هيعجبكم في الفندق يعني انا كنت بحبه جدا، والشاي المغربي وكل الحاجات ديت الحلوه دي. خلاص هنبدا نخلصنا فطرنا هنطلع على منطقه اللي هي حديقه المنوره. انا ما رحتهوش يعني بس هي حلوه وانا عايزه اروح ازورها ومعاكم كده. طبعا هنخلص حديقه المنوره هنتحرك على منطقه شلالات اوريكا. طبعا واو بقى احلى شلالات في المغرب، شلالات اوريكا منطقه جبال وهمي طبعا جميله جدا في المغرب. هنقعد هناك اليوم كله طبعا لان المنطقه هناك كلنا عارفين انها بتاخد اليوم كله، وهنتغدى كمان هناك وسط الشلالات، وهنقضي اليوم كله هناك هنلعب وهنتنطط كلنا مع بعض وهنقضي يوم جميل. هنخلص خلاص يومنا كده هنكون خلصنا كل المزارات تقريبا المهمه في مراكش اللي هي ساحه الفنا وتير دي منير منطقه الالعاب وامليل وقصر البهيه وحديقه المناره وشلالات اوريكا. كل ده هنعمله في الرحله ديت. اتمنى ان انتوا تقضوا معانا رحله سعيده وكلنا ننبسط ونقضي وقت جميل جدا. انا مستنيه ارائكم كمان، لو في حد من الناس اللي هيطلعوا معايا وحابب يعدل او يقول رايه في حاجه في الايفنت يقول لنا برضو نشوف امكانيه دوت. انا هحط برضو رابط الرحله تحت في الفيديو عشان كله يقرا التفاصيل بالظبط. كمان نستنوا حلقات وفيديوهات جديده ليا في رمضان. باي باي.